نصيبك في حياتك من حبيب، نصيبك في منامك من خيالي. جد انت شو عم تحكي؟ عم بحكي عن النفاق اللي عايشين فيه، عم بحكي عن الغدر، عن الغش، عن الخيانة. شفت؟ قلت لك ما رح تفهمني ولا رح تصدقني. بتعرف ليش؟ لأنك بتتمنى لو كنت خنتك. لوين عم تجريني؟ امبارح بيتصل فيني واحد بيقول لي ضب على مرتك، واليوم بكتشف انه مرتي كانت عم تضحك علي. لوين بدك تاخديني؟ لوين؟ بس انت وعدتيني تطلقي من جوزك. خلينا كمان شهرين عم نشوف بعض، يعني كل واحد بيعرف شو له وشو عليه، وبعدين أنا ببقى بخبر أهلي. بكره بتمل من حياتها الجديدة. لأنه بحياتي ما سمعت عن زواج ناجح على طول. ما حكيت لنا. شو بدي أحكي لك؟ ضاربينه بالسكاكين. ليش الخوف؟ ما انا اللي كنت عم اقول لك روحي اتطلقي اذا بدك وعيشي حياتك كيف ما بدك. إذا هيك ليش لا؟ قلتلي إذا هاد الشي رح يريحك اقتلني. جريمة شرف ما حدا رح يلومك عليها. زعلي طول أنا وياك وسنين بقيت جرب فيهن أنا انساك ما قدرت نسيك. زعلي طول أنا وياك. أنا جاي على بالي أحمل، جاي على بالي جيب ولد ويكون صبي ويكون بيشبهك. حقك تجيبي ولد واثنين وعشرة، واذا بدك ولد فيك تروحي تعيشي مع رجال تاني، بس مو قبل الطلاق. ما عندي شيء، ما عندي اسم، ما عندي بيت، ما عندي مصاري، ما عندي شيء. حتى الولد اللي ممكن يكون أسهل ما عندي قدرة